من هم المشاهير الأجانب الذين يحملون وشما باللغة العربية؟ الممثلة الأمريكية أنجلينا جولي كتبت كلمة العزيمة باللغة العربية على ذراعها تعبيرا عن ارتباطها بالعمل الإنساني في الدول العربية. وشمت المغنية البريطانية ليونا لويس عبارة أنا لحبيبي وحبيبي إلي تعبيرا عن الرومانسية. وشم المغني البريطاني زين مالك اسم جده والتر باللغة العربية على صدره تكريما لذكراه. وشمت المغنية والممثلة الأمريكية سيلينا جوميز أحب نفسك أولا باللغة العربية على كتفها الأيمن كرسالة دعم ذاتي. تحمل المغنية الأمريكية ريهانة وشما باللغة العربية على جانب قفصها الصدري كتب فيه الحرية في المسيح، وقد أثار هذا الوشم الانتباه رغم أنه قديم. كتب نجم كرة القدم السويدي زلاتان إبراهيموفيتش اسم عائلته باللغة العربية على ذراعه الأيمن من الخلف. ظهر لاعب كرة القدم الإسباني سيرجيو بوسكيتس بوشم على ساعده مكتوب باللغة العربية، ورفض الكشف عن معناه مؤكدا أنه عبارة شخصية.